دايما الواحد بيبقى صح في بعض وجهات النظر اللي بيقولها، علشان ده بيكون من خلال خبرات، وبيكون من خلال مشاهدة، وبيكون من خلال فرجة. أهلا بيكم في حلقة جديدة من على الكنبة. هنتكلم النهاردة عن انتهاء الجولة الأولى من أفريقيا 2023، ومنتخبات العربية لم ينجح أحد إلا منتخب المغرب. منتخب المغرب هو المنتخب العربي الوحيد اللي حقق فوز في الجولة الأولى من أفريقيا 2023، وده اللي الواحد اتكلم عنه. إن أنت كمنتخب لازم وأنت داخل بطولة زي دي بتعمل اسم، بتسمع، بتقول يا جماعة أنا جيت في منتخب جه أهو. وده اللي كان الواحد مستنيه من منتخب مصر، الجزائر، تونس وموريتانيا. تعالوا نتكلم كده كل منتخب مصر مع موزمبيق ما شاء الله علينا تعادلنا، منتخب الجزائر اتعادل، منتخب تونس اتغلب، موريتانيا اتغلب، واخيرا منتخب المغرب هو المنتخب العربي الوحيد اللي حقق فوز. وده اللي الواحد اتكلم فيه، يعني الواحد اتكلم فيه ان يا جماعة لازم اول ماتش الافتتاح ده يكون هو الماتش اللي بيبين للمنتخبات وباقي البطولة ان انت كفريق مصنف ان انت جيت موجود على أرض الواقع. لكن ما شاء الله على المنتخبات العربية لم ينجح أحد إلا منتخب المغرب. هنتكلم النهاردة تشكيل متوقع لمنتخب مصر في ماتش غانا اللي هو بكرة إن شاء الله. أولا أنا عندي مشكلتي إيه هي؟ إن الواحد زهق من المجاملات. كفاية مجاملات في المنتخب، كفاية لعيبة غير مؤهلة إن هي تلعب في المنتخب أصلا، وكفايه العب بلعيبه خلاص اللعيبه دي مش هتديك الناتج اللي انت مستنيه. كفايه الا لو انت كمدير فني مقتنع باللعيبه ديت، فقناعتك لنفسك انت. انا كراجل مشاهد ما عنديش عمري ما هقتنع بلعيبه انت بتختارها وبتلعبها في ماتشات على حساب لعيبه تاني، الا لو انت بتجامل. ملهاش ملهاش حل تاني بالنسبه لي اساسا. تمام، طيب معنى ايه الكلام ده؟ معنى ان انا لما اجي ابص على تشكيل منتخب مصر بكره والمفروض ان هو يكون متواجد في ارض الملعب، معنى انا المفروض ان انا اشوف محمد الشناوي حراسه المرمى، باك يمين عمر كمال، باك شمال احمد فتوح او محمد حمدي. يعني محمد حمدي برضو من اللعيبه اللي ادت واجباتها في ماتش موزمبيق، وده اللي احنا قلناه. لكن فتوح هو اللي المفروض هو اللي هيركب، يعني لان انا فتوح بالنسبه لي صايع. يعني فتوح ككوره هو لعيب صايع كوره. عارف انت تحب تتفرج على فتوح في الملعب ويدي لك ثقه وانت بتلعب جنبه او بتلعب قدامه، اللي هو روح انا وراك، انا مغطي وراك، ما تقلقش يعني. فانا بالتالي عمر كمال، احمد فتوح، اتنين سيرد باك. ويا ريت بس كده نفكر بعقلنا وليس بالعاطفه، ونفكر باللي هيفيدني اكتر. تمام، انا بالنسبه لي حجازي وياسر ابراهيم دول اكتر اتنين هيفيدوني. يا جماعه الخير، محمد عبد المنعم مش مركز في البطوله. محمد عبد المنعم مخه مش حاضر في البطوله. محمد عبد المنعم عايز يحترف، فربنا يوفقك. فانت مش هتفيدني بحاجه. فانا بالنسبه لي حجازي وياسر ابراهيم هم اجهز اتنين يقدروا ان هم يفيدوني. قدامهم ثلاثه نص ملعب، مروان عطيه. نركن النني بقى شويه خلاص، يعني اقعد يا نني شويه بقى، هنحتاجك في الاعلانات بعدين. هيبقى مروان عطيه، حمدي فتحي، وامام عاشور او زيزو. تاني، مروان عطيه، حمدي فتحي، امام عاشور او زيزو. قدامهم الثلاثه الثابتين محمد صلاح، مصطفى محمد، ومحمود تريزيجيه. تاني، كفايه مجاملات في المنتخب، نقطة من أول السطر. طيب، منتخب غانا منتخب عنده مشكلة في الدفاع. يعني في جاب كده ما بين خط دفاع منتخب غانا وخط النص. تمام، طيب أنا أستغل ده إزاي؟ محتاج سرعات، محتاج زيادة جوه منطقة الجزاء في غانا، محتاج لعيب بصير يقدر إن هو يكشف لي الملعب، يبقى عنده الفيجن، عنده كويسة، الرؤية عنده تكون واضحة، إن أنا ينقل لي الملعب من اليمين للشمال وهكذا. فانا اكيد مش هجيب النني، مش هجيب لعيب بصمجي، لعيب بيجي يستلم الكرة بيبصيها للي جنبه. انا مش عايز ده. ما ينفعش ان انا نني واحد اللي يبقى فيه هجمه مرتده وارجع الكوره لنص الملعب تاني. ما ده انت بوسطجي يا نني. خلاص انت لعيب كمنتخب يا باشا، مشكورا مشكورا. خلاص انت بتلعب في ارسنال، اقعد. محمد هاني ما ينفعش يلعب، ما ينفعش يا جماعه الخير محمد هاني يلعب الماتش بتاع بكره. حمدي فتحي ما ينفعش يلعب 90 دقيقة. حمدي فتحي اخره 70 دقيقة، 80 دقيقة، واكمل بعد كده باللعيبة اللي معايا احتياطي. ما انا جايب لعيبة دكة، ما انا استفيد بيهم. تمام، فانا بالتالي بكرة
مش هقول الامل الاخير لان انت كده كده هتصعد كمنتخب مصر، تمام، بس يا ريت اللعيبه تبقى رجاله، يا ريت يحسوا بمسؤوليه شويه. انت كنت تتغلب من موزمبيق، يعني انت فاهم، انت كنت تتغلب من منتخب ايه؟ منتخب موزمبيق، اللي هو ان انت مثلا عندك لعيب واحد محترف بمقام الدوري بتاعهم كله يا جماعه. فيا ريت بس اللعيبه يعني تخشن شويه، ومحدش بقى يقول لي اصل اللعيبه لسه بتاخد على اجواء البطوله. يا باشا مفيش الكلام ده، انت منتخب كبير بتنزل دايس، انزل دوس يا باشا، ما تهزرش، مفيش هزار. انت جاي تاخد بطوله شهر، بطوله مجمعه شهر، خلص انجزني، تمام. فبالتالي جوله اولى منتخبات عربيه محدش نجح فيها، مفيش غير منتخب المغرب وعظمه منتخب المغرب، وان قد ايه منتخب المغرب هو منتخب منظم. منتخب وليد الرجراجي هو عارف هو عاوز ايه من الماتش يا جماعه. وليد الرجراجي هو جاي البطوله مركز جدا، عارف هو عايز ايه من البطوله، وعارف هو عاوز ايه من كل ماتش، واخد كل ماتش بحساب. يعني لعبت النهارده تنزانيا، لما لعب الفرقه اللي بعد كده هلعبه بطريقه تانية، لما لعب ده كل فريق على حسب مجريات الماتش وعلى حسب انا عاوز ايه من الماتش ده. مبروك لمنتخب المغرب، هارد لك للمنتخبات العربيه. الجوله الثانيه هتبتدي بكره ان شاء الله، ان شاء الله تكون بدايه خير للمنتخبات العربيه، ويقدروا ان هم يحققوا انتصارات، ونقدر ان احنا نعدي دور المجموعات ومن ثم الادوار الاقصائيه ان شاء الله. شكرا جدا ليكم، وانا اسف جدا جدا لو كان في اي تاخير. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه، هسيب لكم اللينك في الكومنت تحت، وهستناكم ان شاء الله في القناه بتاعتي.